عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 773 من كتاب الحج، وعنوانها لماذا انتصر التواتر القرشي في الحج. قلنا أن الحج متوارث من ملة إبراهيم، من أول ما قال سبحانه وتعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت، وأذن في الناس بالحج، وأذن إبراهيم للناس بالحج، وجاء الناس أفواجا من كل فج حميق يحجون إلى بيت الله الحرام. ورثت قريش هذا وسيطرت عليه، وأحدثت فيه ما يناسب استغلالها وتجارتها بالمسجد الحرام طبقا لرحلتي الشتاء والصيف. وبعدين عرفنا طبعا قصة النبي محمد عليه السلام والإسلام وإرغام قريش النبي على الهجرة. حين هاجر النبي إلى المدينة كان معه كثير من المهاجرين. الله سبحانه وتعالى في سورة الممتحنة، وحتى من أوائل ما نزل من السور المدنية إلى أواخر ما نزل من السور المدنية سورة التوبة، هناك لوم للمهاجرين على تعاطفهم القلبي مع أهاليهم المعتدين من قريش. نغمة موجودة، لأن العصبية القبلية كانت هي السائدة، وهي كانت هي الثقافة السائدة. وتعرض المهاجرون إلى لوم شديد في سورة الممتحنة، وحتى استمر هذا في آيات أخرى لغاية لما نصل إلى سورة التوبة. ليس هذا موضوعنا، لكن الموضوع إن بعد موت النبي اتحد القرشيون، من دخل في الإسلام حديثا يعني مؤخرا زي أبو سفيان إلى آخره، والقدامى اللي هم كانوا جواسيس لأبي سفيان، اللي هو أبو بكر وعمر وعثمان إلى آخره، وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف إلى آخره. كل الناس دول اللي هم ظهروا وحكموا. طبعا كان هناك من الصحابة المؤمنون المتقون السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، وأولئك أناس ابتعدوا عن هذا الإفك والعدوان، ولهذا لم يذكرهم التاريخ، لأن التاريخ ينام في أحضان الطغاة والحكام، فالذين حكموا هم الذين ذكرهم التاريخ. الذين ذكرهم الله سبحانه وتعالى من السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار لم يذكرهم التاريخ، دول الصحابة العظام اللي ربنا ذكرهم في سورة التوبة، وذكرهم قبل ذلك في سورة الحشر، وذكرهم برضو أيضا في سورة الأحزاب. يعني عشان خاطر ما حدش يقول إن احنا ضد الصحابة، لا، الصحابة منهم أناس عظام لكن لم يذكرهم التاريخ. المهم أن قريش باعتبارها المتحكمة في البيت الحرام قبل نزول القرآن وفي عصر الخلفاء الفاسقين هي التي أعادت التواتر السيء بتاعها. ويعني أول شيء بقى أن عمر بن الخطاب أدلى أهل الكتاب، والفتوحات أسفرت عن تقسيم العالم إلى قسمين، وده اللي دخل في الفقه بقى، اللي هو دار الحرب ودار السلام. فدار السلام هي دار المسلمين، ودار الحرب اللي هم أعداؤهم. طبعا المسلمين هم الذين، أو الخلفاء الفاسقون هم الذين بدأوا الاعتداء وبدأوا الاحتلال وبدأوا حرب الروم وقضوا وأنهوا على الفرس، لكن سموا الذين بقوا اللي هم الروم، لم يقضوا على دولة الروم، سموهم دار الحرب، دار الكفر. واستمر بعدين. احنا لنا كتاب كتبنا فيه الجزء الأول، هو مسلسل الدماء في عصر الخلفاء، بيتناول هذا. المهم أنه تقسيم العالم إلى دار الإسلام والسلام ودار الحرب والكفر معناه أنه هو منع القسم الآخر من المجيء إلى البيت الحرام. حتى بعد كده، يعني حتى بعد كده أولئك الذين كانوا يحجون إلى بيت المقدس أو القدس
منعهم الأتراك السلاجقة، وتسبب هذا في الحروب الصليبية. يعني الصد عن سبيل الله والمسجد الحرام كان تشريعا أساسا في عصر الخلفاء. طبعا احنا تعرضنا إلى أن قريش لما احتكرت لنفسها الثروة والسلطة، ثار الأعراب البدو الذين هم عماد الفتوحات وأصبحوا خوارج، وبعد إخماد الخوارج إلى آخره ابتدى الأعراب يغيرون على القوافل، تم حصر الحج في أسبوع واحد. يعني يعني ذكرنا هذا، وقلنا برضو أن الفتوحات التي بدأت في محرم في خلافة أبي بكر، أنتم بتسموه الصديق، أنا بقول أبو بكر الزنديق، بدأ الفتوحات في محرم، في شهر محرم، وبالتالي بقى انتهك حرمة الأشهر الحرم، واستمر انتهاك حرمة الأشهر الحرم حتى الآن، حتى الناس نسيوه. ده كله أصبح متواتر، ده تواتر كاذب وتواتر ضد الإسلام. إن أولا منع الناس من دخول البيت الحرام، انتهاك الأشهر الحرم، بل حتى نسيان الأشهر الحرم، ظل هذا موجودا من عهد أبي بكر وحتى الآن. و يعني يبدو كلامنا هذا غريبا، مع أنه تاريخ، ومع أننا نعتمد على القرآن ونحتكم إليه. ليه؟ يعني حين يكون الحق منكورا وغير مقبول، بعد ذلك أن هناك باطل مستبد ومتحكم. وهذا لأن طبعا الدولة السعودية التي قامت وسيطرت على الحج في دولتها السعودية الأولى، ثم سيطرت على الحج والبيت الحرام في دولتها السعودية الراهنة، اعتنقت مذهبا من الدين السني أشد تزمتا وأشد يعني تسلطا وأشد إكراها في الدين وأشد إرهابا، اللي هو الوهابي. فالوهابية اللي حاليا المسيطرة على بيت الحرام، والتي تعيد تسلط وتشدد وإرهاب وسفك الدماء الذي كان سائدا في عصر قريش، في عصر الخلفاء الراشدين ومن جاء بعدهم. وحين نقف ونحتكم القرآن الكريم ونقول إن الحج أشهر معلومات، وأن الحج ينبغي أن يكون للناس المسالمين من كل أنحاء العالم، يعني الإنسان المحايد يندهش من كلامنا، أما السني والمتعصب فيتهمون بالكفر. وموعدنا أمام الله جل وعلا ليحكم بيننا فيما نحن فيه مختلفون. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.